من اكتر الاسئله اللي جات لي خلال الفتره الاخيره وهي هل اشتغل من حسابي ولا اشتغل من حساب العميل؟ بالمناسبه هو السؤال ده عليه جدل كتير، فتعالى بقى اقول لك وجهه نظري في الموضوع دوت ونحسم فيه الجدل شويه. بص، مبدئيا كده هو الافضل ده بيتحدد عن طريق حاجتين: رقم واحد ظروفك انت، رقم اتنين طلبات عميلك. بس انا هاجي اقول لك وجهه نظري في الموضوع دوت وليه من خلال 3 اسباب مهمين جدا. تابع معايا الفيديو للاخر. رقم واحد، العميل بتاعك في حاله لو انت اشتغلت على حسابه فهو كده بيشوف كل التراكات وكل الاستراتيجي اللي انت بتشتغل عليها، فبالتالي بعد شهر بعد 2 هيقول لك شكرا مش عايزك. افتكر في مره كنت مدير تسويق في احد شركات العقارات في 2017. صاحب الشركه وقتها قال لي هات لي اكتر او افضل حد يكون شغال ميديا باير وباغلى سعر. فسالته السؤال: طب الفكره ان انت تجيب حد غالي ليه؟ قال لي هاته يشتغل على حسابنا شهر، ناخد الاسرار بتاعه شغله وبعد كده نقول له متشكرين مش عايزين. رقم 2، لما بيحصل اي مشكله في الحملات او اي مشكله في الحساب بشكل عام، سهله جدا بالنسبه لك ان انت بتنقل شغلك من على حساب تاني من الحسابات اللي موجوده معاك. لكن تخيل لو انت بتشتغل من على حساب العميل بتاعك فهو حساب واحد بس، لو حصل اي مشكله وفي مشكله حتى عندك في الهيستوري او مشكله عندك في حملات، في حمله معينه ضربت في حمله تانيه، فبالتالي مش هيبقى عندك اوبشن ان انت تغير لحساب تاني. رقم 3 بقى مراقبه العميل ليك لو انت بتشتغل من على حساب، اللي هو ان انت قاعد مثلا هي الحمله ليه ريتش دي ما بقاش زايده، ده انا لسه شايفها من ساعتين ريتش كان كذا لسه ما زادتش، هي ليه عدد المسجات قليل؟ بقول لك يا باشمهندس هي ليه التكلفه عاليه المره دي؟ بقول لك يا باشمهندس هي ليه عدد اللايك اقل في الحمله دي مع ان الحمله الفلانيه؟ هتقعد طبعا تاخد يعني مراقبه او تاخد اسئله كتيره من مراقبه عميل من عميلك ليك، فطبعا بتبقى فيها مشكله وفيها تشتت وتخبط بالنسبه لك، خصوصا لو انت بتشتغل مع عميل شكاك. وفي الاخر خالص دي كانت وجهه نظري، انا محتاج اعرف وجهه نظرك، يا ريت تشاركني بيها في الكومنتس عشان كل الناس تستفيد. سلام.